سلام البنات، نتمنى تكونوا في افضل حال. مرحبا بكم. قبل ما نبدا الفيديو تاع اليوم نحب نرحب بكامل المشتركات الجدد اللي دخلوا معايا ونقول لهم نورتوني وشرفتوا قناتي اللي راهي تكبر بالعقل. وانتي اذا تشوفيني اول مرة ولا ثاني مرة مرحبا بك. البنات كاين بزاف اللي راهم يتفرجوني وما راهمش abonnées، abonnez من فضلكم خواتاتي، هكا تقيموا المجهود تاعي وتشجعوني باش نزيد نطور من قناتي وندير des فيديوهات اكثر واكثر. اليوم حبيباتي كنت بزاف مضغوطه، كان عندي l'aménagement تاع la buanderie. البنات اللي دخلوا جدد، الى ما على بالكمش راني عنديش بزاف من اللي رحلت لداري هذه وما زلت راني بالعقل، راكم عارفين مع l'aménagement. الى حبيتو كاينين les vidéos تاعي تاع انتقال لدار جديدة، تقدروا تتفرجوا وتشوفوا داري جديدة. المهم قلت لكم هنا كنت مضغوطه، كان عندي un aménagement تاع la buanderie اللي راح بربي ان شاء الله نشاركو معاكم قريبا كي نكمل. هاد الساعة مازلني ما كملتش، و bien sûr كان لازم عليا ندير نطيب نوجد des repas يكونوا ساهلين en même temps بنان، parce que ماشي مع التعب من بعد ناكلو اي حاجة. اليوم جاتني الفكرة تاع partager معكم les raviolis كيفاش يطيبوا على الطريقة الايطالية. انا les raviolis كنت شريتهم، mais الا حبيتو حبيباتي ندير لكم une vidéo كيفاش تخدمي les raviolis في الدار، parce que على بالي في الجزائر شوية السومه تاعهم طالعه وما همش toujours disponibles. قولوا لي البنات في les commentaires. وكما شفتوا كنت حمرت شوية تاع توم في زيت الزيتون، وهاد l'étape بزاف مهمة تعطيكم بزاف le goût في les raviolis تاعكم. من بعد زدت عليهم كانت عندي هذيك la tomate في les boîtes، الا كان ما عندكمش ميكسيو juste زوج حبات ولا ثلاثة تاع la tomate en grappe، يعني طماطم الحب، وزيدي عليهم نص مغرفه صغيرة تاع le concentré de tomate. من بعد زدت عليهم وريقات تاع السلق، وباش درتهم les épices درت les épices italiennes وزدت معاها شوية توم déshydraté والملح. البنات اللي ما عندهاش les épices italiennes متوفرين راح نحط لكم في un commentaire épinglé من واش يتكونوا les épices italiennes، ديروهم وحدكم. ومن بعد زينتهم بشوية تاع ال basilic هكا باش يطلق le goût و en même temps يزين. في الاخر تزيد عليه le parmesan، لكن مش عندك le parmesan مش متوفر ديري اي فرماج يذوب. وهنا c'est bon البنات كانوا وجدوا les pâtes تاعي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. الوصفة الثانية اللي كنت درتها هذا النهار وحبيت نشاركها معكم هي le dessert. هنا كان le dessert vite fait وبزاف بنين. j'ai décidé ندير une tarte à l'amande. يعني شوفوا البنات باش نقول لكم même نهار اللي تكونوا مضغوطين وعندكم الخدمة كاينين des recettes اللي يوجدوا فيسع وهكا كيما يقولوا ما تتعبوش رواحكم بزاف و en même temps تاكلوش في خاطركم. انا هذا واش بروبوزيت لكم le dessert tarte à l'amande. كانت عندي déjà la pâte feuilletée في ال réfrigérateur جبدتها. وهاد الوصفة البنات j'espère تجربوها و j'espère تقارديوها بربي ان شاء الله حتنفعكم بزاف في الشهر المبارك. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا رب العالمين. ربي يوصلوا علينا ويدخلوا علينا بالصحة والهنا. اخواتاتي هنا كنت استعملت 50 غرام تاع زبدة، زدت عليها انا 75 غرام تاع سكر. انا من جهتي درت le sucre roux، تقدروا ديروا السكر الابيض، وانا ما نحبش الحلاوة بزاف، اذا كان تحبوا الحلاوة زيدوا شوية تاع سكر وتقدروا توصلوا حتى ل 90 غرام تقريبا. وهنا حركتها مليح مليح، من الافضل الزبدة تاعكم تكون شوية طرية. من بعد زدت عليها زوج بيضات. انا من الشرق البنات ونقولوا العدام، على بالي بلي اغلبية تاعكم تقولوا البيض. Bon قلت لكم حركتهم مليح. من بعد زدت عليهم Sucre vanillé، sucre vanillé لازم باش ينحي ريحة البيض. Sinon تقدروا ديروا تاني l'extrait de vanille et ça va très bien. Bien sûr, l'extrait de vanille, ça sera mieux. من بعد زدت عليها 100 غرام تاع la poudre d'amande. تقدروا même ترحيو les amandes بالقشره تاعهم، راح تعطي بنة خير وخير. انا هنا كان عندي هاد la poudre d'amande بلا القشور وجاتني la recette بزاف هايله بالطريقه هذه. من بعد ما نخلط وندخل مليح هادوك les amandes، نزيد عليهم مغرفه مش معمره بزاف تاع la farine. والمكون اللي بزاف مهم في هاد la recette هو la levure chimique. البنات، نص مغرفه تاع la levure chimique ديروها في هاد l'appareil، راح vraiment ديروا une grande différence وتفهموني كي تجربوا la recette. راح تجيكم بزاف هشيشه، بزاف خفيفه، بزاف بنينه. وهنا بعد ما وجد l'appareil تاعي، راني فرغتو فوق la pâte و étalيتو. والطريقه اللي خدمت بها la pâte تاعي، الحراف تاعها تاني مهمه بزاف، راح تعطيكم في الاخر نتيجه très esthétique. ودركا نحطها في le four يكون déjà سخنتو على 150 درجة. انا شعلت le four تاعي من الفوق، من التحت chaleur tournante. انا قلت لكم 150 درجة، نقصوا لها على قد ما تقدروا باش هكا la pâte تطيب لكم من الداخل وما تجيكم معجنه. وشوفوا لي النتيجه النهائيه شحال باهيه، شحال esthétique، وصدقوني très très bonne وخفيفه. نتمنى تعجبكم، تجربوا la recette و تعجبكم ان شاء الله. البنات، الى وصلتوا لاخر la vidéo، ما تنساوش تخليو لي un abonnement، هكا تشجعوني، un petit commentaire، un petit j'aime، ونتلاقاو la semaine هذه يوم الاربعاء ان شاء الله.